تخيل أن تستيقظ يوما على ظهر جزيرة بالمحيط، وما أن تفتح عينيك ستفاجأ أن كل الألوان اختفت، ولم يبقى منها شيء إلا الأبيض والأسود. المناظر الخلابة على ظهر الجزيرة من دون ألوان ستجعلك تشعر وكأنك سقطت للتو من فيلم بالخمسينات. الصدمة قد تجعل البعض يبحث عن شارلي شابلن، أما أنت فربما ستبدأ البحث عن بريجيت باردو وربما سامية جمال. الأمر لن ينتهي هنا، فما أن تجرب أن تتناول الطعام حتى تكتشف أنك بت عاجزا عن التذوق أيضا ولا طعم لشيء. فلا فرق بات عندك بين طبخة منسف أو لحوم أو كباب، وبين أكلة مجدرة أو كشري أو حتى سبانخ باباي. الطعام الفاسد ربما سيروق لك أيضا، وتعتقد أنه وجبة طازجة من تحت يدي الوالدة. ومع حلول الليل ستكتشف قواك الخارقة، فأنت قادر على الرؤية الليلية وتمييز أصغر الأشياء من بعيد جدا. كل ما جال في ذهنك للتو ليس خيالا في بقعة على الكوكب ذاته الذي تعيش عليه، ففي جزيرة بنجيلاب الصغيرة الواقعة في المحيط الهادي ضمن أرخبيل ميكرونيزيا قرب إندونيسيا والفلبين، يعجز كثير من السكان بها عن تمييز ألوان جزيرتهم الجميلة، فلا يستطيعون التفرقة بين الأرض والسماء وخضرة شجر النخيل أو حتى ألوان أزهارها، ولا المناظر الخلابة التي تأسر الألباب على امتداد الجزيرة. فالعالم كله أبيض وأسود في بنجيلاب، حيث يعيش بهذه الجزيرة حوالي 700 شخص، كثير منهم لا يميزون الألوان سوى الأبيض والأسود فقط، جراء طفرة جينية جعلتهم مصابين بعمى الألوان الكلي منذ ولادتهم. ويبدو أن الوراثة هي العامل الرئيس وراء هذا المرض الغريب الذي لا يصيب عادة خارج بنجيلاب إلا واحدا من بين كل 30,000 شخص حول العالم، ما أدى لاهتمام علماء الوراثة بهذه الجزيرة في محاولة لفهم سبب هذا المرض النادر. وبالعودة إلى عام 1775 عندما قتل إعصار لينجي كيكي 90% من السكان عقبت الكارثة الطبيعية مجاعات ووفيات عالية، فلم ينجو سوى نحو 20 شخصا فقط على جزيرة بنجيلاب، بينهم الملك نانمارك موانينيزيد الذي كان مصابا بعمى الألوان مع عائلته. ولأن مهمة السكان المتبقين كانت التزاوج بكثرة للحيلولة دون انقراضهم، مع إعطاء الملك المسؤولية الأكبر لنثر ذريته بكل مكان، في ظل أعراف اجتماعية صارمة تحرم الزواج من خارج الجزيرة، ما أدى لولادة أجيال متعاقبة تحمل الطفرة الجينية النادرة لعمى الألوان. فانتشرت حالات عمى الألوان بين الأغلبية كمرض وراثي جعل حياتهم على الجزيرة بالأبيض والأسود، وإضافة إلى عدم القدرة على التمتع بجمال المناظر الطبيعية. يواجه السكان المحليون صعوبات جمة للتمييز عندما يكون الطعام فاسدا أو متحللا، فلا طعم للمأكولات جراء الأمراض الوراثية المتناقلة عبر الأجيال، كما أن لديهم حساسية قوية ضد أشعة الشمس أو ما يسمى برهاب الضوء، ما يجعل العمل في الهواء الطلق نهارا أمرا صعبا للغاية. لكن في المقابل مكنتهم هذه الأحادية اللونية من الاستمتاع بميزة الرؤية الليلية، إذ يستطيعون رؤية وتمييز أصغر الأشياء البعيدة في الظلام وإدراك بعض التفاصيل التي لا يراها الأشخاص العاديون. لذلك لا يعمل سكان هذه الجزيرة نهارا، ويخرجون عند حلول الليل بقواربهم لاصطياد السمك، حيث يستطيعون رؤية أي سمكة صغيرة تسبح في نقطة بعيدة بالمياه. هذه الطفرة الجينية لدى سكان جزيرة بنجيلاب جذبت بعض المصورين لالتقاط بعض الصور للجزيرة وإجراء بعض التعديلات عليها ليجعل باقي البشر يشاركون أهل الجزيرة نفس المنظور للأشياء بالأبيض والأسود. وأنت ما رأيك بمشاركة أصدقائنا بجزيرة الأبيض والأسود هذه التجربة؟